Ça tourne. هذا message للمسؤولين في هالبلاد، للي شادين الكراسي وما يهمهمش حال العباد. شوفوا الشعب التونسي اليوم كي جابوا الاستقلال، بعد سنين من العذاب اليوم زعزعنا الجبال. باسم الشهداء اللي ماتوا واللي دفنوا تحت التراب، اللي ضحاو بالدم ضد الظلم وضد الكلاب، ضد 23 سنة قمع واستعمار، ضد الوحوش اللي بعرق الناس سرقوا 2 مليار. لازم اليوم نلقاو الحل، رانا فدينا من الكرتوش. شوف الدم، شوف الموت، باللي قتلوا ما شبعوش. عصابات ارهابية تخدم لحساب الحاكم. عندي ثقة في الجيش، صبروا، خطوة تطفى ناركم. التونسي للتونسي رحمه، مع بعضنا حلينا الباب. 2011 الانتفاضة كله يرجع للشباب. احنا الحل مش المشكل، احنا اللي زرعنا الحرية. اليد في اليد الشعب الكل، تحيا الديمقراطية. تونس الخضراء، تحيا باب الشهداء، مني ليكم تحية تقدير.